السلام عليكم. هذا الفيديو خاص بالموديل ديال ليكونومتري وغادي نشوفوا لا ريغريسيون لينيير وغادي نشوفوا لا ميثود ديال لي موند كاري. ولكن قبل ما نبدا لا ميثود ديال لي موند كاري غادي ندير ان بيت رابيل على الحوايج اللي غادي يخصونا في هذا الموديل هذا. دونك غادي واحد رابيل على لي سون. غندير لي سون. عندنا لا سوماسيون ديال اكس اي lorsque i varie de 1 jusqu'à n, alors égale x1 plus x2 plus jusqu'à xn. Alors si on pose la sommation de xi plus de xi plus yi, lorsque i est égal de 1 jusqu'à n, égale la sommation de xi plus la sommation de y. Sur égale x1 plus x2 et y1 plus y. La sommation du i jusqu'à 1 jusqu'à n de axi plus b égale la sommation de axi plus la sommation de b. Alors, cette somme égale à ax1 plus ax2 plus jusqu'à axn, plus ici, plus b n'est pas indicé, elle me vient i, donc je vais dire b, z b, n fois, égale, هنا غادي نعمل ب a عامل لي x1 plus x2 plus تاع xn plus هنا b زائد b n fois هي n fois b égal donc هنا x1 plus x2 de xn هي la sommation de a sommation de xi plus n b. هذا بالنسبة لا سوم هذا بالنسبة للرابيل ديال لي سوم. غادي نشوفوا دابا رابيل على لي ديريفي. وفي هاد لي ديريفي هادو يعني ديال البارسيال يعني بارابور ا بي هاد لي ديريفي غادي ناخذ واحد لا فونكسيون غادي نخدموا بها في لا ميثود ديال لي موند كاري. دونك غادي ناخذ اف دو ا بي باش يبان لكم الفيديو. اف دو ا بي يساوي سمحوا لي نشوفوا واش كيبان الفيديو هنا مزيان. اف دو ا بي تساوي دونك غادي نديرو اف دو ا بي donc y moins ax plus b. هذه ان شاء الله غادي نحتاجوها في لا ميثود ديال لي موند كاري. دونك الا بغينا نديرو ديريفي دو اف دو ا بي بارابور ا دي دو ا او ا. دونك شنو كندير في هذه الحاله هذه؟ عندي y moins ax زائد b هي على الشكل هذا u على بويسونس n. ملي كنبغي ندير ليها الديريفي اش كندير؟ تساوي هاد n هذا كنزلو عليه n فوا u بريم يعني الديريفي ديال u ديال هادي فوا u على بويسونس n موان 1. بالنسبه لينا حنا n هنايا n هو 2 و u هي y موان ax زائد b. دونك غادي نطبق هذا التطبيق المطابق الخاصيه ديال الاشتقاق. اذا هي اول حاجه غادي نزل 2 في d de y moins ax moins b sur d de a. هنا غير حيد الاخوات نتبقى الاشاره سالبه بيان سور هنا ولي سالب في y ناقص ax زائد b à la puissance 2 moins 1 هي 1 دونك غتبقى عندي 1 ايكال. إذا كنشوف هنايا بالنسبة ل y فيكس بارابور ا يساوي 0. بالنسبة ل b لا ميم شوز. عندنا هنايا موان دي دو موان ax على ا. دونك دي دو موان ax على ا تعطينا ناقص x دونك ايكال 2 فوا موان x فوا y موان ax بلس b ايكال موان 2x فاكتوري y موان ax plus b. هذا بالنسبة
LD de F par rapport à A. غادي نشوف D de F par rapport à B. D de F par rapport à B. Donc D de F de A, B, elle a D de B. D de B égale la même chose. غادي ننزل الاثنان.